جا القايد والمقدميه والشيخ مرشي اربع طوموبيلات مع الوقفة ديال الجماعة اللي بقى فيها الحال. انا هو هذيك الوقفة، شنو هو هذيك الوقفة صاحبي اللي بقى فيها الحال بزاف. الامام ديال الجماعة صاحبي كيحدث، والصلاة الناس قامت مع الصلاة. بعد انا لحقت المكان مع الصلاة، قاموا الصلاة كيصليو. جيت لعين المكان كنلقى السيدة الفوق طايحة. الرجالة ماشي للجامع كيصليو، كاينين العيالات هما اللي كاينين. تبداو يريبوا عليها وشافت المخازنيه سقف طاح بلا اذن بلا والو. القايد بنفسه كيغوت l'ambulance. واش ما قاومتوهمش نتوما ملي طلعوا لي؟ ما ومع من راه مع جاو مع صلاة الجامعة شقاوم، ما كاين حتى واحد، كاين العيالات فقط. الدريه اللي توفات كما كنبغيو نقولوا لسان بلا عيب، حيت الدريه مسكينه كانت زيزونه، وهي اللي كانت عند والديها، كانت هي اللي عند ما وباها. هادشي اللي وقع اليوم اخويا اثر فينا بزاف. ملي شافوا الدريه مات قدام عاد زادوا يتجاراو، غنعرفوا علاش ما حضرناش. ما كاين عمر بعمر لولا السلطة كدير هذه الحالة هذه، عمر بعمر نقتل ونموت حداها. ما كاينش ما يبغي يزيد قدام. عاود السلطة اللي خصها تحميني ولا دير الفوضى. فين حقوق الانسان؟ فين هي؟